حاسس حالي مبسوط فرحان. ايه ان شاء الله على طول، ان شاء الله كل يوم بتوعى بتحس هالاحساس، لانه في ناس كثير بتنام وما بتقوم. Rise and shine. How amazing it is to be alive again today. It is time to give back to the world. Over the years, I learned that the best gift in life is giving back through love, kindness, selflessness, and gratitude. Therefore, a state of motivation was born a year ago in 2018 to spread a positive message with a focus on motivation. I promised in my last video that something very special is about to happen this year on December 25th. Please watch carefully. This video is not only about me, it is about all of us. December 17th, 2019. Hey ASOM family, we are on our way to make a difference today. It's been a very tough few months in Lebanon with the revolution happening. We've seen a huge increase in unemployment, a lot of homeless people, and we're all together trying to give back and trying to help one another. شباب يعطيكم العافية. بتعرفوا لكم شي حدا مشرد عايش على الطريق هون بالمنطقة؟ يعطيكم العافية. بتعرفوا لكم شي رجال مشرد ختيار هون عايش على الطريق محتاج؟ ولبنان كله مشرد وعايش على الطريق، واقف على رجال. عم نساعد بس. عم نساعد. وانا بقول لك وين. شي واحد يعني. انا بقول لك وين. شايف الجسر اللي بيعمل عليه مظاهرات؟ نعم. نحن الله عاطينه. صح. عفاك. مش انت هلا خبرتني؟ كبرت لي قلبي. مرحبا عم، صباح الخير. هلا حبيبي، كيفك؟ الحمد لله. منيح؟ شو عم تعمل؟ هذا حاطه في الجو. والله. شو اسمك؟ أنا أبو لؤي. أبو لؤي؟ لا. أهلا وسهلا. يا هلا. شو عايش هون؟ ايه. شو يعني بتنام هون؟ لا ما بنام هون، أنا بقعد هون، ببيع اللوتو. والله. بطالع حق الأدوية. ايه. والأكلات. عم جرب ساعد. شو عم جرب اعمل؟ شو عم؟ ايه. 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 الله يجزيك الخير. إذا رجعت وقلت لك بنروح مشوار بتروح؟ هيك على عمياني بدك تفهم. مفاجأة. مفاجأة حلوة. شو؟ فيك تمشي ولا ما فيك؟ حبيتك. فيك تمشي ولا ما فيك تمشي؟ بعيد المشوار؟ هون بهالشارع، من هون لمار مخايل وبنرجع. ايه هلا هون قدام قدام رح نوصل. حط الفلاش. اهلا اهلا اهلا. مرحبا عم سوري. يلا يلا نروح جزورة. شكرا عمي مبروك. زار وين رايحين؟ واحد وين ما بدك تروح على المول. يا حلوة الحلوين ترارارارم، لو تعرفي أنا مين ترارارارم، أنا سيد العاشقين وأخلص المخلصين. أيوة. يا حلوة الحلوين حبيتك وححبك وححبك وراح يا عم شو صاير هون؟ شو صاير هون؟ واو. شوفي كيف صاير هذا؟ حدي قال لك قبلي انت احلى مهضوم بالعالم. شو الاشياء اللي بتدفعك تتقوم الصبح، تطلع من بيتك، تقعد بالشارع، تحكي مع الناس، تبيع؟ ايماني بالله قوي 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 كثير، الحمد لله. فالايمان بالله فما بيسال، فلذلك انا بدي هاليومين اعيشه شغله انسانيه بتاثر فيها، بتاثر فيها كثير كثير، حتى لو كانت مسلسل، لو اغنيه، لو مشهد هيك صغير، لو تمثيلي، لو كذا، لو هيك، بتأثر كثير كثير، وأحيانا بعمل مشكل طويلة عريضة من مشانه. بتبكي؟ أحيانا ببكي كثير. بتبكي؟ كثير. أيمتى آخر مرة بكيت؟ اليوم. اليوم؟ بعد ما رحت. عن جد؟ والله تأثرت. والله دموعك غاليين. تأثرت، قلت معقولة لسه بهالدنيا فيها واحد بيخسرك؟ بدي يصل ل 70 سنة ما عم نشوف هدول قلال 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 جدا جدا. دموعك غاليين يا عم، أنت بتعرف هذا الشيء. الله يخليك. هلا هون بدك تنزل وأنا ليه صفي؟ يلا. اصنع الخير بأهله وبغير أهله، وإن لم يكن أهل ذلك فأنت أهل ذلك. يعني اعمل خير إن كان يستاهل ولا ما بيستاهل. الحقيقة بتمنى التوفيق للجميع بمناسبة عيد الميلاد للكل، وإن شاء الله يعني يكون عيد حلو. بدي وصفه بس الواحد يبدأ من نفسه. حاسس حالي هلا ما في أمراض، راح الأمراض كلها. حاسس حالي مبسوط فرحان. ايه. إن شاء الله على طول، إن شاء الله كل يوم بتوعى بتحس هالإحساس، لأنه في ناس كثير بتنام وما بتقوم. بشكرك أنا، بشكرك أنا، بشكرك. يلا كلنا سوا. Rise and shine. Hey! Despite everything happening in the world right now, I promise you, there's light. Remember, a great man once said, darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. As of now, promise yourselves that you will give back more. More to you, your families, your friends, neighbors, and even a total stranger. Trust me, putting a smile on someone's face is priceless. Please remember to subscribe, like, leave a comment, and share if you care. See you next year. With love, ASOM.